في الفيديو رقم 4. اذا في هذا الفيديو رقم 4 غادي نشوفوا le plan tiers. هنا في ال plan tiers مقصود به هو اللائحة ديال les clients ديالنا واللائحه ديال les fournisseurs. اذا غادي نشوفوا كمثال في ال plan tiers، مثلا في l'exemple بغينا نضيفوا واحد ال client. اذا ها هو ال type client، عنده هاد numéro de compte هو 3421. كنعرفوا هذا هو le compte client هو 3421. ممكن نزيد ونعطيه الرقم 1، هذا الرقم 1 غير باش نميز هاد le client كامل. ممكن مثلا عندنا client اخر ندير ليه هنا 2 ولا 3 ولا 4، d'accord. اذا باش نضيف les clients ديالي و les fournisseurs كنضيفوهم في ال plan tiers. اذا كنمشي لل logiciel ديالنا اللي هو Sage، structure، فوق plan tiers، clic droit، ajouter un nouvel élément، ونجيو هنايا. هنا على اليمين كاين client، fournisseur، salarié، autre. اذا بغيت نضيف انا client، هاد le client هو 34 21، هذا هو الرمز ديال او le compte ديال ال client. ولكن باش نميز به ال client ديالنا غادي نضيف 000 وندير 1. اذا هاد le client رقم 1 مثلا غنسمي الاسم ديالو هو client كمال، ثم نضيف لعندي معلومات اخرى عليه، مثلا ال ville اللي ساكن فيها، التليفون ديالو، et cetera. الان هاد ال client هذا اللي هو كمال، le compte collectif اللي غنجمعو فيه هو ديال le client اللي هو le compte 34 21، ونورك في هذا القنت. ملي غنبغي ن fermer غيقول لي بانه خاصك تضيفو ت rattacher ال compte client ديالك، نقول لي yes، voilà. اذا ها هو le client كامل. بنفس الطريقة ممكن نضيف دابا مثلا، غنرجع لل TP ديالنا، غادي نضيف واحد le client سميتو موحى، وغنضيف جوج ديال les fournisseurs، مثلا رضوان وكازا سوفت. اذا نضيف ال client موحى بنفس الطريقة، clic droit، ajouter un nouvel élément. اذا غنسميه هنا 34 21 000، هاد المرة جوج clients، donc نسميه مثلا client موحى، voilà. le compte rattaché هو دائما 34 21، نوريك هنا. إلا عندنا معلومات أخرى كنضيفوها، ثم fermer، rattacher، yes. إذا ضفت جوج ديال les clients، ممكن نضيف les fournisseurs. إذا clic droit، ajouter un nouvel élément. هاد المرة غنختار في بلاصة client غنختار fournisseur. ال fournisseur إذا كنشوف ال compte ديالو، la comptabilité marocaine، donc le fournisseur هو 44 11، voilà. إذا 44 11، نرجع لل logiciel، donc غادي ندير 44 11 0001. إذا هذا ال fournisseur مثلا الأول، ونكتب مثلا fournisseur، إذا fournisseur مثلا رضوان، voilà. ثم le compte collectif ديالو في كنجمعو حنا les fournisseurs هو 44 11، voilà. بنفس الطريقة، voilà، longueur، pardon. إذا خاصني تورك هنا حتى يبانو هاد les zéros، ثم ن fermer، rattacher، yes. غنضيف ال client الاخر، pardon، fournisseur الاخر، donc fournisseur النمرة هي 44 11 1 2 3، هنا ندير رقم 2، fournisseur الثاني نسميه هنا fournisseur مثلا كازا سوفت، voilà. إذا عندنا ال fournisseur donc هو 44 11، نوريك هنا تيبانو les zéros، ثم fermer، yes. وبالتالي ها هما عندي les clients ديالي و les fournisseurs. الا بغيت ن changer شي حاجة كن cliquer deux fois ون changer داكشي اللي بغيت، ولكن ما نقدرش نبدل la nature ديالو من client fournisseur. الا بغيت ندير هاد العملية خاصني تن supprimer ه ونعاودوه من جديد، وبهذا كندخل كاع les clients ديالي و les fournisseurs تاعي.